الاستخبارات الإسرائيلية تغزو لبنان. أكثر من 70 شخصاً أوقفهم فرع المعلومات في المديرية العامة لقوى الأمن الداخلي اللبناني في الفترة الممتدة من بداية العام 2020 حتى نهاية شباط من العام نفسه للاشتباه في تعاملهم مع الاستخبارات الإسرائيلية. حصلت المحطة حصرياً على محاضر التحقيق مع الموقوفين الذين أحيلوا على القضاء، وستنشر على حلقات أبرز ما ورد فيها. سنركز على أسلوب التجنيد المعتمد من قبل الاستخبارات الإسرائيلية، ونسعى لكشف خلفيات المهمات التي طلب المشغلون الإسرائيليون من المتعاملين معهم تنفيذها. جزء من هؤلاء الموقوفين جرى إطلاق سراحهم بعدما ثبتت براءتهم من التهمة، إما أنهم لم يتجاوبوا مع الاستخبارات الإسرائيلية التي اتصلت بهم حتى من قبل أن يعلموا بهويتها الحقيقية، وإما أنهم استجابوا للاتصالات لكنهم قطعوا التواصل مباشرة وقبل تنفيذ أي مهمة كلفتهم بها الاستخبارات الإسرائيلية التي لم تكشف هويتها لهم بعدما ارتابوا من طبيعة هذه الطلبات. نحو 30 شخصاً أحالهم فرع المعلومات على القضاء بعدما اعترفوا بتنفيذ مهمات كلفهم بها مشغلوهم الإسرائيليون. المشترك بين غالبية الموقوفين أنهم أقروا بتنفيذ مهام استخبارية، لكنهم في الوقت عينه نفوا معرفتهم بهوية الجهة التي تكلفهم بتلك المهام. معظمهم زعم بأنه كان يظن بأن مشغليه يعملون لحساب شركات خاصة، إما شركات عقارية أو شركات استثمارية أو حتى جمعيات خيرية. لكن التحقيق كان يصل دائماً إلى سؤال موحد طرح على جميع الموقوفين: ألم تساورك الشكوك في أن مشغلك يعمل لحساب الاستخبارات الإسرائيلية بسبب الطبيعة الأمنية للطلبات؟ معظم الموقوفين أجابوا بأنهم شكوا في أن المهام التي تريدهم من الخارج ليست سوى طلبات إسرائيلية، ولكنهم استمروا في تنفيذها. مشترك آخر بين الموقوفين هو في طريقة تجنيدهم. معظمهم أرسل طلبات توظيف مرفقة بالسير الذاتية عبر الإنترنت إلى الخارج. كانت الاستخبارات الإسرائيلية تنتظر تلك السير الذاتية، وبدل أن يعمل هؤلاء اللبنانيون في شركات في الخارج باتوا جواسيس لإسرائيل. ضابط سابق طرد من الجيش اللبناني بعد إدانته بجرم التعامل مع الاستخبارات الإسرائيلية، ثم عادت الأخيرة بعد سنوات لتطلب خدماته. عاطل عن العمل صار يصور مباني في النبطية وشرق صيدا والضاحية الجنوبية لبيروت وسيارات قاطنيها وما يمكن أن يكشف هويتهم ويمهد لاستهدافهم. عامل في مطعم للبيتزا بات يجمع معلومات عن مؤسسة القرض الحسن، كما عن محال تجارية في برج حمود وسن الفيل وغيرهما من المناطق. عامل حلويات أراد العمل في الخليج، لكن الأمر انتهى به جامعاً للمعلومات الاستخبارية من الضاحية الجنوبية لبيروت. صحفي لبناني شغل لتوجيه الرأي العام واستخدم لإرسال روابط قد تكون محملة بفيروسات لاختراق هواتف مسؤولين فلسطينيين. صاحب شركة إعلانات استخدم لإرسال آلاف الرسائل شهرياً على مدى عام تحمل فيروسات اخترقت هواتف آلاف اللبنانيين. ميكانيكي أراد قيادة شاحنات عبر الحدود وجد نفسه في دولة أوروبية بين ضباط إسرائيليين محترفين. باختصار، هؤلاء الجواسيس كانوا يحققون مراد استخبارات إسرائيل بجمع معلومات متنوعة من لبنان. أبرز مهام هؤلاء تصوير أماكن ومساكن وعقارات تريد إسرائيل معرفة معلومات عن قاطنيها ووجهة استخدامها. تزويد إسرائيل بشرائح هاتفية خلوية لبنانية تشكل شبكة اتصالات مقفلة وآمنة تستخدمها الاستخبارات الإسرائيلية في تنفيذ عمليات داخل لبنان. جمع معلومات تتيح لإسرائيل القيام بأعمال اغتيال أو تخريب أو رصد أو تنصت. إجراء مسح أمني لعقارات وطرق يمكن لإسرائيل استخدامها سواء للتواصل مع عملاء لها أو لتنفيذ عمليات جمع معلومات أو أعمال عدائية. ما كشفه فرع المعلومات في قوى الأمن الداخلي يبدو أنه ليس سوى رأس جبل الجليد.
التقديرات الأمنية تشير إلى أن الاستخبارات الإسرائيلية لجأت إلى التواصل مع مئات القاطنين في لبنان وجندت عدداً كبيراً منهم للعمل لحسابها في السنوات الثلاث الأخيرة. تختلف طريقة تجنيد هؤلاء عن الطريقة التي استخدمتها الأجهزة الإسرائيلية سابقاً، فالأسلوب الجديد المعتمد من قبلها سهل للغاية: اصطياد السيرة الذاتية لشخص تقدم بطلب عمل في الخارج وبدء تشغيله بعد إخضاعه لاختبارات عملية شديدة البساطة. لا حاجة للقاءات مباشرة خارج لبنان سوى لقلة منهم. في الحلقات المقبلة ستنشر المحطة تفاصيل إفادات الموقوفين إضافة إلى قراءة لمجمل عمليات تفكيك الشبكات ودلالاتها ونتائجها. تابعوا هذه السلسلة على قناة المحطة على يوتيوب.